التلون يقول أهل اللغة تلون وجه الرجل، أي تغير لون شكله، ويقولون تغيرت آراء فلان بمعنى أنه غير رأيه وطريقته حسب مصالحه وأغراضه. ولذلك يقول أهل اللغة يقولون تلون فلان كتلون الحرباء، والحرباء دابة سامة من ذوات الأربع عليها خطوط ورأسها صغير تدور حيث تدور الشمس، وإذا بألوانها تتغير بمعنى أن حالها لا يستقر على حال، فكذلك المتلون لا يستقر حاله على أمر ثابت. ولذلك حتى أهل اللغة ضربوا مثلاً للمتلون في محبته وفي مودته، يقولون شر الأخلاء يعني الأحباب خليل يصرفه واش، يضربون هذا المثل لمن تلون في محبته وفي تودده لأصحابه. ولذلك يقول الشاعر ولا خير في ود امرئ متلون إذا الريح مالت مال حيث تميلُ.